الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. غفر الله لنا ولشيخنا ولوالديه وللحاضرين وللمسلمين. آمين. قال رحمه الله تعالى: الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. هذا الحديث أيها الإخوة أصل من أصول تصحيح الأعمال، وذلك أن العبادات يشترط لصحتها أمران كما سبق معنا فيما مضى. الأمر الأول وهو الإخلاص لله تبارك وتعالى، كما جاء في حديث: إنما الأعمال بالنيات، فلا بد أن تكون الأعمال خالصة لوجه الله تبارك وتعالى، يريد وجه الله تبارك وتعالى والثواب الأخروي، ولا يقصد به شيئا من الدنيا. الأمر الثاني الاتباع الذي دل عليه هذا الحديث في قوله عليه الصلاة والسلام: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. حديث الأعمال بالنيات ميزان للأعمال في باطنها، ميزان للأعمال في باطنها، حديث إنما الأعمال بالنيات. وهذا الحديث ميزان للأعمال في ظاهرها، فيجب أن تكون الأعمال خالصة موافقة لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقوله عليه الصلاة والسلام فهو رد، يعني أنه مردود على صاحبه. فمن عمل عملا تقرب لله بعبادة لم يأت بها الشرع فإنها مردودة غير مقبولة، لا يقبل منه، لأنه جاء بها على غير هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا بد أن يأتي الإنسان بالعبادة على وفق ما جاء في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقوله عليه الصلاة والسلام في أمرنا: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أو من أحدث في أمرنا هذا، يعني في ديننا وشرعنا. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. قوله في أمرنا يعني في ديننا وشرعنا. والحديث أيها الإخوة يدل على أن البدع غير مقبولة عند الله عز وجل. والمراد بالبدعة التقرب لله عز وجل بعبادة غير مشروعة. من تقرب إلى الله بعبادة غير مشروعة فهو مبتدع. هذه البدعة ما ليست على هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليس أمرا مشروعا، هذا أمر مبتدع. يقول الله عز وجل: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. وظاهر هذه النصوص أن جميع البدع مذمومة غير مقبولة عند الله عز وجل. والتقسيم الذي جاء أنها بدعة مقبولة وبدعة أو بدعة حسنة وبدعة، أرى أنه هذا التقسيم يعني يتجاوز، وأن البدع كلها مذمومة وليس هناك بدعة حسنة. كل ما جاء في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فهو المشروع، وما خالفهما أو زاد عليهما فليس أمرا مشروعا، بل هو مبتدع إذا كان من العبادات. من المسائل التي أخذت من هذا الحديث مسألة الطلاق في زمن الحيض، فقد ورد في الحديث النهي عن ذلك، فلا يجوز للإنسان أن يطلق زوجته في زمن الحيض. لكن الطلاق الذي يقع في هذا الزمن ما حكمه؟ هل يقع أم لا يقع؟ للعلماء فيه تفصيل. ذهب الأئمة الأربعة إلى أنه طلاق واقع مع استحقاق الزوج للإثم لكونه خالف الشرع في ذلك،
إذن أوقعوه. والقول الثاني أن الطلاق لا يقع، وهو رواية أحمد، وقال بذلك بعض التابعين، ورجحها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى وجماعة من العلماء، واستدلوا على ذلك بأدلة منها حديث الباب: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، فيقولون هذا ليس على ما جاء في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا لأن هذا الطلاق ليس عليه أمرنا فيكون طلاقا مردودا. أخرج البخاري ومسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر بن الخطاب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: مره فليراجعها ثم ليتركها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر، ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس، فتلك العدة التي أمر الله عز وجل أن يطلق لها النساء، يعني أن يطلق في طهر لم يجامعها فيه. هذا الطلاق السني، الطلاق المشروع. أما أن يطلقها وهي حائض أو في طهر جامعها فيه فهو طلاق بدعي. والقول الثاني على أنه لا يقع، وبعض العلماء يوقعه. والعمل عندنا في المملكة العربية السعودية العمل على الإفتاء وعلى المحاكم. نعم، فالمحاكم والإفتاء يعاد إليه في قضايا الطلاق، وتفتي المحكمة أو يفتي المفتي بحسب الحال. وفي الغالب ما هو معمول به الآن حسب فتاوى سماحة الشيخ عبد العزيز الشيخ والمفتين في المناطق أن مثل هذا الطلاق لا يقع. لكن على كل حال لا بد من العودة، لأن مسائل الطلاق مسائل صعبة فيها استحلال فروج حلال أو حرام، يحتاط لها أشد الاحتياط. نعم. ولعل هذا القول أقوى وأظهر، لأن الأصل نعم، هذه قضية الطلاق. أي نعم. تفضل. السادس. الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. بارك الله فيكم السامعين. في هذا الحديث أيها الإخوة من الفوائد أن الشريعة واضحة المعالم، الحلال بين والحرام بين، واضحة المعالم. وأيضا في هذا الحديث أن الاشتباه الذي قد يقع عند بعض الناس لا يعرض إلا بأسباب، إما للجهل، يكون إنسان جاهل، أو لعدم الاطلاع على الأدلة الشرعية، أو لعدم رجوعهم إلى العلماء، علماء الشريعة الموثوق فيهم، أو نحو ذلك. وإلا فالغالب عند علماء الشريعة الراسخين في العلم تجد أنه لا شبهة عنده. هذا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى قد أبحر في كل الفنون، وأخذ يرد على المبتدعة وغيرهم من أصول كتبهم ودياناتهم رحمه الله تعالى. وفيه أن الأحكام الشرعية، أي في الحديث، بالنسبة للناس، أن الأحكام الشرعية بالنسبة للناس على أنواع. النوع الأول حلال بين لا اشتباه فيه، النوع الثاني حرام محض لا اشتباه فيه، والنوع الثالث أمور مشتبهة. وهذه الأمور المشتبهة بالنسبة لغير الراسخين في العلم كما بينا. أما الراسخون في العلم فقد لا تشتبه عليهم هذه المسائل. وفي الحديث أيضا مشروعية الورع فيما يريد الإنسان فعله من الأفعال،
فإذا اشتبه عليه الحكم أو اختلطت عليه المسائل تركها لما مشتبه عليه. وفيه أن من اجتهد في مسألة وعمل باجتهاده فإنه لا حرج عليه، لأنه حينئذ يكون قد عمل بما جاء الشرع بالعمل به، لأنه اجتهد، وهذا لمن كان محل للاجتهاد، لمن كان محلا للاجتهاد. وفي الحديث مشروعية اجتناب الشبهات، وأن الاحتياط في الأعمال من القربات التي يتقرب بها الإنسان إلى ربه، تحتاط في أعمالك، تحرص على بعدها عن الشبهات. وأن الورع عمل صالح يؤجر العبد عليه، إذا قيل فلان ورع يعني أنه يتقي الشبهات، لا يأتي إلا حلال بين ويجتنب الحرام والشبهات. نعم. ولهذا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه كما جاء في الحديث الذي يروى أنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ولعله يأتي معنا في أثناء الحديث عن بعض الأحاديث الأخرى، أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون مستجاب الدعوة، ادعو الله أن أكون مستجاب الدعوة، فوجهه النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمر قال: أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. فكان رضي الله عنه وأرضاه يحرص على أن لا يدخل إلى جوفه إلا حلالا بينا، إذا اشتبه في شيء تركه، وهذا من الاحتياط. وفي الحديث مشروعية تحرز الإنسان لدينه، بحيث يجتنب كل فعل يمكن أن يكون سببا لنقصان دينه، لقوله صلى الله عليه وسلم: فقد استبرأ لدينه. وفي الحديث أيضا مشروعية اجتناب الإنسان للأعمال التي قد تؤدي إلى الطعن فيه أو الكلام في عرضه، لقوله صلى الله عليه وسلم: فقد استبرأ لدينه وعرضه. وكل ما وقى المرء به عرضه فإنه يعد صدقة وعملا صالحا. وفي الحديث أيضا أن حرص الإنسان على ترك الآخرين للكلام فيه لا يعد من الأمور المذمومة، ولا يعد رياء ولا سمعة، وإنما هو من الاستبراء للعرض. ولذلك ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما رجع ومعه صفية رضي الله عنها وأرضاها، ورآه بعض أصحابه، رآه رجلان فانصرف، قال عليه الصلاة والسلام: على رسلكما إنها صفية. قالوا: وفيك يا رسول الله؟ قال: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. خاف النبي صلى الله عليه وسلم لا يلقي الشيطان فيقعان في الإثم. وهذا الصحيح، أنك تحرص على سلامة إخوانك من وقوع في الإثم أو الشر، سواء في أمور دينهم أو دنياهم. قوله عليه الصلاة والسلام: ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. قال أهل العلم في تفسير هذه اللفظة بأن ارتكابه الشبهة مع اعتقادها أنها شبهة سيكون ذريعة إلى ارتكاب الحرام الذي يعتقد أنه حرام، لأن الأمور تؤخذ بالتدرج، فمتى تسامح المرء في الشبهات فإنه سيؤدي به إلى الإقدام على المحرمات. وقال آخرون بأن من أقدم على المشتبهات التي لا يدري عن حلها من حرمتها فإنه سيكون بعض عمله إقداما على عمل محرم، لأنه مشتبه ما تبين له فيه حلال أو حرام، فقد يقع في بعض المحرمات. واستدل بهذا اللفظ على مشروعية سد الذرائع، والمراد بالذرائع الوسائل والطرق التي تؤدي إلى فعل المحظور. الوسيلة في أصلها ما فيها شيء، لكنها إذا أدت إلى المحظور والحرام أصبحت حرام. والمثال واضح عندكم، كالذي يزرع العنب أو التفاح أو الشعير أو التمر، لا حرج في ذلك، صح ولا لا؟ لكن الذي يزرعه ليبيعه على من يصنع الخمر، هنا فعله حرام، لأنه ذريعة إلى الحرام، ذريعة إلى الحرام. وفي الحديث مشروعية الدعوة إلى الله بضرب الأمثلة والتشبيه من أجل أن يسهل الفهم على المستمع، كالراعي يرعى حول الحمى، هذا التشبيه. والمراد بالحمى أن يوضع مكان لا يؤذن لأحد بالدخول فيه
بحيث لا يؤذن للآخرين أن يرعوا أنعامهم فيه. أهل العلم في حكم وضع الحمى لهم أقوال. قال بعضهم بأنه جائز يجوز وضع حمى، قال آخرون أنه لا يجوز وضع الحمى إلا للأئمة والولاة، يضعون حمى لدوابهم لأنعامهم، يضعون حمى عاما للناس من سلطته أن يوضع حمى محمية كذا وهكذا. وقيل بالمنع مطلقا أنه لا يجوز لحديث لا حمى إلا حمى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. والقول الثاني هو الأرجح، الذي أنه من سلطة الإمام ويمكن له أن يضع حمى خاصا بنفسه أو يضع حمى عاما لجميع المسلمين. قوله عليه الصلاة والسلام يوشك أن يرتع فيه، يعني يوشك أن يواقع هذا الحرام أو أن يدخل في هذا الحمى، أو بعد أن كان حول الحمى يوشك أن يقع فيه، أن يرتع فيه. قوله عليه الصلاة والسلام ألا وإن لكل ملك حمى ألا إن حمى الله محارمه. وفي هذا التحذير من مقارفة المعاصي والاقتراب منها. وفيه أيضا أن العاصي معرض للعقوبة الإلهية، لأن من تعدى إلى حمى الملوك تعرض للعقوبة منهم، وهكذا من عصى الله عز وجل ووقع في ما حرمه فهو معرض للعقوبة الإلهية. وفي الحديث مشروعية الاعتناء بالقلب وتصحيحه بحيث يكون موافقا للشرع. صحح نيتك، اقصد وجه الله في كل أعمالك، جاهد نفسك. النية تحتاج إلى تصحيح في كل لحظة في كل وقت، وأمر النية سهل وصعب. سهل ما يتعبك أصلا، ما في جهد بدني، صح ولا لا؟ عمل قلبي تستطيع أنك تحدث نية داخل قلبك وانتهى، لكنها صعبة، تحتاج مجاهدة، تحتاج أن تكون النفس دائما تتذكر في كل لحظة. ولهذا شرع لنا إذا خشي الإنسان على نفسه أن يقع في الرياء ماذا يقول؟ اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. فاللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم. وفي الحديث أن أعمال البدن والجسد مرتبطة بالقلب، فإذا صحح ما في القلب صح ما في الجوارح من الأعمال. إذا صلح القلب صلح الجسد كله. وفي الحديث إشارة إلى أن صلاح حركات العبد بجوارحه واجتنابه للمحرمات يكون بحسب صلاح حركة قلبه، يعني الأفعال تدل على القلب، والقلب يحرك الجوارح. نعم. وفيه أن الورع ينشأ مما في القلوب. ومعنى صلاح القلب أيها الإخوة الذي جاء في الحديث ولا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. معنى صلاح القلب أن يحمل القلب خوف الله تبارك وتعالى، وأن يكون في القلب إخلاص النية لله تبارك وتعالى في كل الأعمال والأفعال والأحوال، وأن يكون في القلب حب الله عز وجل وحب أوليائه وطاعة الله عز وجل وبغض ما يضاد ذلك. هذا معنى صلاح القلب. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. قوله عليه الصلاة والسلام الدين النصيحة، المراد بها أي أن الدين منحصر في النصيحة، أو أن أغلب الدين هو النصيحة. نعم، لأن الدين محوط بالنصيحة وبالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر،
فإذا بقي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والنصيحة من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أحيط الدين بالحفظ والصيانة والحماية. وإذا ترك الأمر بالمعروف وترك النهي عن المنكر وتركت النصيحة ضيعت جوانب من الدين، أو ربما يضيع الدين كله. إذن الدين النصيحة، الدين النصيحة. وفي الحديث من الفوائد المشروعة تكرار الموعظة حتى تفهم وترسخ في القلوب، ولذلك جاء في الرواية أنه كرر عليه الصلاة والسلام الدين النصيحة، كررها 3. والمراد بالنصيحة أيها الإخوة الخلوص من الغش والخديعة مع تمحض إرادة الخير، تقصد الخير ويتمحض قلبك عن الغش والخديعة، يصفو قلبك، تصدق في النصح. وفيه أي في الحديث أن الأمر المهم ينبغي السؤال عن كيفيته وعن معناه من أجل تحقيقه لذلك، لما قال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. قالوا لمن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يعني لما قال عليه الصلاة والسلام الدين النصيحة قالوا لمن يا رسول الله، لمن يكون النصح؟ وقوله عليه الصلاة والسلام لله في تقديم لفظ الجلالة تقديم ما كان لله عز وجل على ما كان لغيره. نعم. والنصيحة لله فسرت بأنها الإيمان بالله واعتقاد ربوبيته وألوهيته والقيام بشريعته ومحبته عز وجل وإيثار محبوب الله على كل محبوب ونصرة شريعته. وأما النصيحة لكتاب الله تبارك وتعالى فالمراد بكتابه القرآن العظيم، وهذا واضح ومفهوم. والنصيحة للكتاب تكون بمحبة هذا الكتاب وبتعظيمه ومعرفة أحكامه وحسن قراءته وتجويده والعمل به وتحفيظه وغير ذلك مما يتعلق بكتاب الله تبارك وتعالى، والتخلق بأخلاقه والتأدب بآدابه، كل هذا من النصح لكتاب الله تبارك وتعالى. وأما النصيحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتكون بطاعته ونصرته وبذل المال في نصرته كما فعل أصحابه رضي الله عنهم وأرضاهم، فإن الصحابة قد بذلوا أنفسهم وأموالهم وديارهم لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وسلم. وتكون في محبة هذا النبي الكريم، وتكون في طلب سنته صلى الله عليه وسلم ومعرفة أخلاقه وآدابه والاقتداء به في ذلك، وتكون بتعظيم أمره صلى الله عليه وسلم وبالذب عن سنته والإعراض عمن يخالف السنة، وبتقديم محبة هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم على محبة النفس والولد والوالد والناس أجمعين. وأما النصيحة لأئمة المسلمين فتكون بالدعاء لهم ومحبة صلاحهم ومحبة أن يكونوا من أهل العدل وبذل الأسباب لاجتماع الأمة عليهم وكراهة نفرة الأمة منهم. والنصيحة لهم تكون أيضا بطاعتهم وعدم الخروج عليهم، وباعتقاد تحريم الخروج عليهم، وبالثناء عليهم بما فيهم، وبترك القدح فيهم، وترك التكلم بمعايبهم. ومن ذلك أيضا النصيحة لعلماء المسلمين، لأنهم ممن يدخل في هذا اللفظ، يدخلون في لفظ ولاة الأمر كما جاء يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال العلماء أولي الأمر هم العلماء والأمراء. فالنصح للعلماء يكون بمحبتهم وتوقيرهم ومعرفة مكانتهم ورفع منزلتهم والصدور عن آرائهم والرجوع إليهم فيما يشكل على الإنسان من مسائل شرعية ودينية، والرجوع حال الفتن إليهم ليصدر الناس عن آرائهم،
وبنشر فتاويهم وأقوالهم بجميع وسائل النشر، واحتساب الأجر في طبع كتبهم ونحو ذلك، واحتساب الأجر في نشر فتاويهم وآرائهم وأقوالهم في الوسائل المتاحة في هذا العصر وفي هذا الزمن، وهي كثيرة فلله الحمد. تيسر على الناس في هذا الزمن الدعوة إلى الله وبيان الحق ما لم يتيسر فيما مضى من الأزمنة. هذا الإمام النووي رحمة الله عليه والعلماء السابقين هنيئا لهم، بارك الله لهم في علمهم وأبقى الله لهم علمهم وذكرهم مع قلة الإمكانات. صح ولا لا؟ ما عندهم إمكانات مش أوراق، ما عندهم أوراق مثل أوراقنا، ما عندهم أقلام مثل أقلامنا. أنت قلمك تخرجه وتكتب ما تريد، انتهى تأخذ غيره ما ينتهي ما يتوقف. أقلامهم كيف كانت؟ عود وحبر، والحبر ما هو متوفر على طول بصعوبة، والورق ما هو متوفر على طول، يكتبوا في أوراق الشجر أحيانا. نعم، في اللخاف والصحف وغيرها صعوبة كبيرة، ومع ذلك انظروا يا إخوة كيف أبقى الله عز وجل كتبهم واستمرت وحققت. بعض الكتب حققت ما عاد إلا أحرف فأعيدت كما كانت بفضل الله عز وجل. ما ذلك والله إلا لفضل الله أولا وآخرا، ثم إني أحسب أنه لصدق نياتهم بعد فضل الله عز وجل. صادق النية يا إخوان، ولا كم الزمان من زمن بعيد وبقيت كتبهم وانتشرت وحققت ودققت. وأما النصيحة لعامة المسلمين فتكون بمحبتهم، تحب إخوانك المسلمين، ومحبة وصول الخير إليهم، وأن يحب من الخير لهم ما يحبه لنفسه، وأن يشفق المرء عليهم، وأن يرحم صغيرهم، وأن يوقر كبيرهم، وأن يحزن لحزنهم ويفرح لفرحهم. هذه والله أخلاقنا يا أخوان، هذه والله أخلاقنا التي ينبغي أن نربي أنفسنا عليها وأن نربي أبناء المجتمع عليها. والله نحن بحاجة يا إخوة. الآن تجد في بعض الأحيان من يسابق الكبار في الأماكن عموما، سواء في المسجد أو في الموائد أو في أي مكان. يا أخي الكبير له قدره، ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. كل يقدر له قدره. نعم، العالم يوقر، الصغير يرحم، الكبير يقدر. نعم، هذه أخلاقنا ونغرسها في أبنائنا، نعم. قل لولدك الكبير أب أو جد، من هو في سنك أخ، من هو أصغر منك ابن لك، وهكذا تغرس في نفوسهم. ومن الأمور التي نشير إليها في النصح لله ولكتابه ولرسوله صلى الله عليه وسلم أن هناك واجبات قد تجب على بعض الناس في النصيحة لهؤلاء لا تجب على غيرهم. ونضرب لذلك مثلا علماء الشريعة يجب عليهم من الواجبات ما لا يجب على غيرهم. فالعلماء يجب عليهم رد الأهواء ورد المقالات المخالفة للكتاب والسنة، ورد زلات العلماء التي تقع من بعضهم. ويجب عليهم من تعليم الخلق وإرشادهم ودلالتهم إلى الخير ما لا يجب على أفراد الناس. ارتفعت مكانته فارتفعت مسؤوليته. وهكذا يجب على الولاة والأئمة من النصح لله ولكتابه ولرسوله صلى الله عليه وسلم ما لا يجب على غيرهم. فالناس يتفاوتون في الواجبات عليهم الداخلة في معنى النصيحة بحسب قدرهم وإمكاناتهم. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. نعم أيها الإخوة، قوله عليه الصلاة والسلام أمرت، هذا فيه دلالة على أن الله عز وجل هو الذي أمره. نعم. والأصل في الأوامر أنها للإلزام
والوجوب والحتم. قوله عليه الصلاة والسلام أن أقاتل من المقاتلة، ولم يقل أن أقتل الناس، وإنما قال أن أقاتل، فليس المراد قتل غير المسلمين. ولذلك لا يزال في بعض بلاد المسلمين بعض أهل الذمة، نعم، ولا يجوز من اليهود والنصارى، من أهل الكتاب. وورد في أحاديث كثيرة الأمر بإحسان التعامل معهم والإحسان إليهم وحسن جوارهم وكف الأذى عنهم وإيفاء أهل الذمة بعهودهم. والصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم كانوا يوصون بذلك، ومن أشهر ذلك في الوصية بأهل الذمة خطبة عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه التي خطبها في آخر حياته، وبين ما لأهل الذمة من الحقوق. قوله صلى الله عليه وسلم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، أن يقروا بها ويعترفوا بها. والمراد الشهادة باللسان والاعتراف بالقلب أيضا، لكن لا يحاسب الناس على ما في قلوبهم، إنما يكفي أن ينطق الإنسان باللسان فيصبح من المسلمين، يصبح من المسلمين. إذن يؤخذ بالظاهر وتترك السرائر إلى الله عز وجل. فمن قال الشهادتين عصم دمه وماله وعرضه. نعم. ولهذا أسامة بن زيد رضي الله عنه وأرضاه لما كان ذاك الرجل الذي هرب منه، ولما رأى السيف شهد أن لا إله إلا الله فقتله أسامة، أنكر عليه النبي صلى الله عليه وسلم أشد النكير: نعم، أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟ هذه تعصم دمه وماله وعرضه، يعني فعلت أمرا عظيما، تجاوزت تجاوز رهيب. نعم، حتى قال أسامة: وددت أني لم أسلم إلا حينئذ. نعم. قوله صلى الله عليه وسلم حتى يشهدوا فيه دلالة على أنه لا بد من الجزم بالشهادتين، ولا يكفي أن يكون المرء مترددا فيهما. وفي الحديث أيضا عظم مكانة الصلاة، وأنها ركن أصيل من أركان دين الإسلام. وفي الحديث أيضا أنه إذا وجد جماعة امتنعوا عن إقامة الصلاة أو إيتاء الزكاة فإنه يشرع للإمام أن يقاتلهم، ولكن هذا خاص بالإمام فقط، ولا يشرع لأحد الناس. نعم، جماعة امتنعوا عن إقام الصلاة وإيتاء الزكاة فالذي يقاتلهم يشرع قتالهم، لكن الذي يقاتلهم هو إمام المسلمين وليس لأحد الناس. والدليل على قتال الجماعة الممتنعين من هذه الشعائر قوله تعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. وقوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا غزا قوما لم يغر عليهم حتى يصبح، يعني حتى يدخل وقت الفجر، فإن سمع أذانا وإلا أغار عليهم. سمع أذان يعني مسلمين، ما تغير عليهم، هؤلاء معصومي الدم والمال والعرض. فدل ذلك على أن الممتنع عن أداء الصلاة أو إيتاء الزكاة فإنه يقاتل. ولذلك قاتل أبو بكر رضي الله عنه الممتنعين عن أداء الصلاة والممتنعين عن أداء الزكاة. جاء في صحيح البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أبو بكر رضي الله عنه، وكان أبو بكر يعني أصبح خليفة للمسلمين، وكفر من كفر من العرب، فقال عمر رضي الله عنه:
كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قالها فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. فقال: والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، والله لو منعوني عناقا، العناق يعني صغير الماعز، لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. قال عمر رضي الله عنه: فوالله ما هو إلا أن قد شرح الله صدر أبي بكر رضي الله عنه فعرفت أنه الحق. يعني وافق مراده مراد أبي بكر رضي الله عنهما وأرضاهما. وإذا وجد شخص واحد يمتنع عن أداء هذه الشعائر فما حكمه؟ أما بالنسبة للزكاة فإن أهل العلم يقولون بأنه لا يقتل، وإنما يؤخذ منه الواجب قسرا وعنوة، وقد توضع عليه عقوبة تعزيرية، يعزر لامتناعه عن أداء الزكاة. وأما بالنسبة للصلاة فالأئمة الثلاثة مالك والشافعي وأحمد يقولون أن الممتنع عن أداء الصلاة يقتل، واستدلوا عليه بما ورد أن خالد بن الوليد رضي الله عنه استأذن النبي صلى الله عليه وسلم في قتل رجل، فقال صلى الله عليه وسلم: لا، لعله أن يكون يصلي. الذي منعه من أن يقتل أنه قد يكون يؤدي الصلاة. وقال خالد: كم من مصل، يقول النبي عليه الصلاة والسلام يناقشه: كم من مصل يقول بلسانه ما ليس في قلبه؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لم أؤمر أن أنقب عن قلوب الناس ولا أشق بطونهم. يعني لك الظاهر والسرائر توكل إلى الله عز وجل. جاء في الحديث الآخر أنه نهي عن قتل المصلين. جاء في الحديث الآخر وسيأتي إن شاء الله عز وجل بأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الزنا، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. والحديث صحيح وأصله في الصحيحين، وسيأتي معنا إن شاء الله تبارك وتعالى، لأنه قال في الحديث السابق قال: إلا بحقها، قد عصوا مني دماءهم إلا بحقها وحسابهم على الله. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. هذا الحديث أيها الإخوة فيه من الفوائد أن النهي يقتضي التحريم. هذه قاعدة، إذا جاء نهي في القرآن والسنة فهو يقتضي أن هذا المنهي عنه محرم، ويجب اجتناب هذا الشيء المحرم. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. وفيه أن الأمر يقتضي الوجوب، أي أمر في الكتاب والسنة دلالته إيش؟ أن الأمر واجب، أنه واجب، لقوله صلى الله عليه وسلم: وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فأوجب الإتيان بالمأمور. وقد دل على ذلك، وقد دل على أن الأمر يفيد الوجوب العديد من النصوص، منها قوله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومنها قوله سبحانه وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقوله صلى الله عليه وسلم: وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فيه دليل على أن التكاليف الشرعية مقيدة بالاستطاعة، فمن كان مستطيعا وجب عليه، ومن لم يستطع سقط عنه الوجوب. وقد دل على هذا المعنى عدد من النصوص، منها قوله سبحانه وتعالى: فاتقوا الله ما استطعتم
واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. وقوله عز وجل: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وفي الحديث أيضا دليل على رحمة هذه الشريعة بالعباد وشفقتها عليهم. واستدل جمهور العلماء بهذا الحديث على قاعدة درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. هذه قاعدة معروفة، أن درء المفاسد مقدم على جلب المصالح إذا تساوت المفاسد والمصالح. إذا تساوت المفاسد والمصالح فدرء المفاسد مقدم على جلب المصالح. وفي الحديث أيضا مشروعية الاعتبار بأحوال الأمم الماضية، سواء الذين وقع عليهم العذاب أو الذين نزلت عليهم الخيرات والنعم. فالنبي صلى الله عليه وسلم ذكر بأسباب هلاك الأمم الماضية، والتذكير بأسباب هلاكهم ينتج عنه التحذير من هذه الأسباب. والقرآن الكريم مليء بقصص الأمم السابقة وأحوالهم وكيف أهلكوا وأسباب هلاكهم، ففي هذا إنذار وتحذير من أسباب الهلاك، وأيضا بيان لمن نزلت بهم النعم والخيرات ثم استبدلوا ما أنعم الله عز وجل كفرا. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. نعوذ بالله من ذلك ونسأل الله العافية والسلام. وفي الحديث مشروعية بذل المرء المسلم الأسباب المؤدية لسلامته في دنياه وفي آخرته. وقوله عليه الصلاة والسلام: فإنما أهلك، هنا قال العلماء: ما المراد بالهلاك؟ هل هو الهلاك في الدنيا أم في الآخرة؟ والصحيح أنه ينطبق على الهلاك في الدنيا والهلاك في الآخرة. نعم. وفي الحديث مشروعية قراءة الإنسان التاريخ ليتعظ ويعتبر بأحوال الأمم الماضية، لقوله عليه الصلاة والسلام حين قال في الحديث: إنما أهلك الذين من قبلكم. وفيه التحذير من كثرة السؤال، لقوله صلى الله عليه وسلم: كثرة مسائلهم. قد يقول قائل: ليش ما أسأل؟ لا، اسأل، لكن افهم المقصود بهذا المعنى. قال أهل العلم: المراد بالنهي عن كثرة السؤال إما أن يكون المراد كثرة الاعتراض على الأحكام الشرعية والسؤال عن حكمها التي قد تخفى على العباد. قد تكون بعض الحكم في الأمور التعبدية تخفى على الناس، إيش الحكمة في كذا، إيش الحكمة في كذا. فأنت عبد لله عز وجل، تسلم وتعبد الله بما أمرت به في الكتاب أو السنة. عرفت الحكمة أو لم تعرفها؟ إن عرفت الحكمة فخير ونعمة، وإن لم تعرفها فأنت عبد لله عز وجل. والأصل الحكمة العبودية لله تبارك وتعالى. وقد تظهر الحكم في أزمنة وفي أزمنة لا تظهر، وقد تظهر في أزمنة تأتي. نعم. وقد تخفى على بعض الناس وتظهر لبعض الناس. الأمر الثاني في المراد بالنهي عن السؤال عما لا يحتاج إليه مما يسوء السائل جوابه. ما يحتاج، لكن يسأل هكذا وهو لا يحتاج إلى جوابه، كما قال الله عز وجل: لا تسألوا عن أشياء إن تبدى لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبدى لكم. يعني حتى تأتي الأمور الشرعية وتتضح بإذن الله عز وجل. أو أن النهي عن كثرة السؤال بسبب ما كان سببا لزيادة التكاليف الشرعية، مثل ما كان بعضهم يسأل فتزاد التكاليف الشرعية على الناس. ولهذا في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه بين وجوب الحج على الناس، فسأله بعضهم قال: أفي كل عام؟ فقال: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم، ذروني ما تركتكم فإنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه. ولهذا يا إخوة قالوا بأن المراد بالحديث نهي المسلمين في زمن النبوة عن السؤال عن أحكام المسائل من الحلال والحرام، مما يخشى معه أن يكون السؤال سببا لنزول التشديد فيه، وهذا خاص بزمن
النبوة. أيضا أيها الإخوة جاءت الشريعة بعدد من الضمانات لإبعاد الناس عن الاختلاف، وأنتم تعلمون أن شريعة الله نهت عن الاختلاف والتفرق، بل كثير من التشريعات الإسلامية التي شرعها الله عز وجل كالصلاة والصيام والحج وغيرها من العبادات فيها من حكمة مشروعيتها زيادة الألفة بين الناس ومحبتهم وترابطهم. فكما تشاهدون ليست الصلاة فقط عبادة وإن كانت هي الأصل، لكن فيها عبادات أخرى من التآلف والترابط والتراحم وسؤال بعضهم عن بعض وتفقد أحوالهم، أليس كذلك؟ بل هذه من العبادات، هذه من العبادات. مما جاء في الشريعة لضمان إبعاد الناس عن الاختلاف أولا أنها أمرت بتحكيم النصوص الشرعية كتابا وسنة، كما قال الله عز وجل: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. إذن إذا حصل نزاع نرد هذا النزاع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. الثاني أن الشريعة أوجبت طاعة الأئمة، وأنه إذا حصلت مخالفة في أمر عام من شأن الولاية يعني ليس فيها نص من كتاب الله أو سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، ما فيه نص من كتاب الله أو سنة نبيه عليه الصلاة والسلام ليس لأحد فيه تدخل، لكن ما لم يكن فيه نص ووقع فيه خلاف فيقول في أمر عام من شأن الولاية أو نعم، فإن الواجب على الناس أن يتركوا اجتهاداتهم من أجل طاعة الإمام. خلاص، قول الإمام يفصل في الأمر إذا لم يكن فيه دليل من الكتاب أو السنة، أما دليل من الكتاب والسنة فليس في ذلك لأحد تدخل أو علاقة. ثالثا أن الشريعة جعلت حكم القاضي فاصلا رافعا للخلاف، حصل نزاع القاضي يفصل ويحكم في الأمر وأمره فاصل ومنتهي. نعم. وفي الحديث أيضا حرص الشريعة على اجتماع الناس وتآلفهم ومحبة بعضهم لبعض، لأنه نهي عن الاختلاف لما فيه من تفريق الخلق بعضهم عن بعض، وتفريق الناس لا يجوز، وزرع الخلاف بين الناس لا يجوز، بل الإسلام أمر بالاجتماع وأمر بالوحدة وأمر بالاتفاق ونهى عن الاختلاف. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له. رواه مسلم. بارك الله فيك. قوله عليه الصلاة والسلام لا يقبل إلا طيبا، يعني أنه لا يكون مقبولا عند الله عز وجل إلا أن يكون طيبا، أي أن يكون حلالا. نعم، أن يكون حلالا، وأن يكون خالصا لله عز وجل، حلالا خالصا لله تبارك وتعالى، يعني لا يقصد بذلك رياء ولا سمعة، ولا يكون فيه شيئا من الشبهة أو الحرام. وقوله تعالى كلوا من الطيبات على قولين: القول الأول أن المراد بهذه الآية حصر الأكل في الطيبات، بحيث كأنه يقول يا أيها الرسل لا تأكلوا من غير الطيبات، فيكون ظاهره الأمر وحقيقته النهي، يعني لا تأكلوا من غير الطيبات. والقول الثاني أنه أمر على حقيقته، فيكون الله عز وجل قد أمر بالأكل، ويكون الأكل مأمورا به في الجملة، يعني كأن إيش؟ الأكل أنك تأكل واجب، والصحيح أن الأكل من الحلال واجب. لما؟ لإبقاء الحياة، لأنه لو لم يأكل لمات، فيجب عليه إبقاء حياته، فيجب عليه الأكل. نعم، فالأكل واجب شرعي على الجملة. وسبق معنا شروط العمل بأن يكون خالصا وأن يكون موافقا لشريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا، هذا يشمل الذكور والإناث المكلفين العقلاء البالغين، وليس اللفظ خاصا بالذكور أو بالرجال. وقوله عز وجل كلوا من طيبات ما رزقناكم فيه إشارة إلى أن الرزق صادر من الله عز وجل، وهذا فيه تذكير بأمور، والرزق صادر من الله عز وجل. فمن الذي أوجد الأرض؟ ومن الذي أنزل المطر؟ ومن الذي أوجد البذرة؟ ومن الذي أنبتها؟ كل ذلك من الله عز وجل. وفي هذه الآية كلوا من طيبات ما رزقناكم تذكير بأمور: أولا استشعار القلب بأن هذه النعم من عند الله عز وجل. الثاني تعويد الخلق على استعمال هذه النعم في الطاعات لا في المعاصي والسيئات، ومن ذلك الصدقة في سبل الخير. إذن القلب يستشعر أن هذه النعم من الله عز وجل، وأيضا تستعمل هذه النعم في طاعة الله. الثالث شكر المنعم سبحانه وتعالى، فإنه هو المتفضل وحده لا شريك له. والشكر كما بينا يكون بأمور: باعتراف القلب، والنطق باللسان. وقد جاء في الحديث الذي تعلمونه: إن الله لا يرضى عن العبد يأكل الأكلة فيحمده عليها ويشرب الشربة فيحمده عليها، يعني أن الله يحب منك ذلك ويأجرك على ذلك، وأنت تأكل وتشرب، يعني تأتي شهوة ومع ذلك أنت تؤجر عليها، ويرضى الله عنك ويحب الله ذلك منك، وهذا من سعة الشريعة. من الأمور كذلك من أمور الشكر أن تصرف هذه النعم في طاعة الله عز وجل، ولا شك أن الشكر عبادة عظيمة يترتب عليها أجور عظيمة متتابعة. وقوله سبحانه وتعالى إن كنتم إياه تعبدون، يعني أن من أكل الطيب وشكر الخالق الرازق فإنه حينئذ يكون قد حقق العبادة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وقوله ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، هذا فيه ذكر لعدد من أسباب إجابة الدعاء. من يذكرنا ببعض هذا حتى تكونوا معي؟ المطعم الحلال، أسباب الدعاء التي وردت في الحديث أقصد، ولا الأسباب كثيرة لكن ما ورد في الحديث: السفر، سؤاله باسم الرب عز وجل، نعم، رفع اليدين، نعم، حاله أنه أشعث وأنه أغبر، يعني متذلل خاضع ضعيف مستكين، نعم، تكرار يا رب يا رب، أنه يكرر يا رب يا رب. إذن هذه بعضها ذكرتموها بارك الله فيكم: السفر والتذلل والخضوع لله رب العالمين. أيضا في هذا الحديث من الفوائد أن من أوصاف الله عز وجل الطيب، فيوصف الله عز وجل بالطيب، والطيب هو الطاهر المنزه عن النقائص والعيوب. وفيه أن الله عز وجل يقبل الطيب من الصدقات ويقبل الطيب من الأعمال. والطيب من الصدقات والطيب من الأعمال ما كان من حلال وما كان خالصا لله عز وجل، ليس فيه رياء ولا سمعة. وفي الحديث إشارة أنه لا يقبل العمل عند الله عز وجل ولا يزكو إلا بأكل الحلال، وأن أكل الحرام يفسد العمل الصالح ويمنع من قبوله عند الله عز وجل. وفيه أن الأصل في الخطاب شموله وعمومه لجميع المكلفين سواء كانوا من الأنبياء أو غيرهم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات، ليس الرسل فقط بل الرسل وكل المكلفين. وفي الحديث أن التكاليف الشرعية لا ترتفع عن أحد مهما علت منزلته، فإذا كان المرسلون مع مكانتهم وعلو منزلتهم ودرجتهم يقعون تحت الأوامر وتتوجه إليهم الأوامر، فمن باب أولى أن بقية الأمة كذلك. وبهذا نعرف قول من قال
من الصوفية وغيرهم أنه يبلغ ويصل مرتبة خلاص ما عاد عليها تكاليف، هؤلاء الكذابين المخرفين. نعم، إذا كان الأنبياء عليهم الصلاة والسلام ونبينا عليه الصلاة والسلام في كتاب الله عز وجل يقول الله تبارك وتعالى له: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، وأنت تقول يا ضال يا منحرف البعيد عنا وعنكم تقول ارتفعت التكاليف. خلاص، النبي عليه الصلاة والسلام يعبد الله حتى اليقين. نعم. وفي هذا الحديث أن المطعم الحرام مانع من إجابة الدعاء، وفيه مشروعية مد اليدين حال الدعاء ورفع اليدين، قد ورد فيه أحاديث كثيرة يدل على أنه شرع في الدعاء إلا في مواطن مخصوصة، وكما ذكرنا في أول كلامنا بأن النبي عليه الصلاة والسلام عندما سأل الأعرابي أن يدعو ربه رفع يديه إلى الله واستسقى فسقاه الله تبارك وتعالى. وذكرنا معنا أيضا حديث سعد بن أبي وقاص حين وجهه النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن يطيب مطعمه فيكون مستجاب الدعوة، وحديث يا سعد أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة في صحته نظر. وفي الحديث أنه يشرع للعبد أن يلح على الله في الدعاء، ولذا كرر قوله يا رب يا رب. وفي الحديث أن عدم إجابة دعاء العبد بسبب أفعال العبد، ففي الحديث أن التوسع في الحرام أكلا وشربا ولبسا وتغذية يعد من موانع إجابة الدعاء، وقد دلت نصوص أخرى على أن هناك أسبابا أخرى لمنع إجابة الدعاء، منها التوسع في المعاصي، ومنها أيضا توسع المعاصي يمنع إجابة الدعاء، ومنها أيضا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ومنها أيضا ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ولذلك ينبغي للعباد أن يحرصوا على جلب أسباب إجابة الدعاء ودفع موانع إجابة الدعاء. يقول الله تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال عز وجل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 11 عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. هذا الحديث أيها الإخوة صححه الألباني رحمه الله تعالى، وقد سبق إلى هذا الترمذي، لكن آتي أيضا بالتصحيح في هذا الزمن، فالألباني صح هذا الحديث. وقوله دع ما يريبك يعني اترك ما يقلقك أو فيه شك أو فيه شبهة أو فيه ريبة فاتركه. وقوله إلى ما لا يريبك يعني ما تسكن إليه نفسك ويطمئن إليه قلبك، لأن الشبهات يحصل بها ريبة وقلق واضطراب، ويحصل بها شك للقلوب، ولذلك أمره بترك المشتبهات. وقوله ما يريبك علل ذلك بالرواية التي عند ابن حبان: فإن الخير طمأنينة والشر ريبة. فالخير تطمئن إليه القلوب، والشر ترتاب منه القلوب ولا تطمئن إليه. وفي الحديث من الفوائد مشروعية حفظ العلم وضبطه، خصوصا حفظ الأحاديث النبوية. وفي الحديث أيضا ترك المشتبهات من أجل أن يتحصن الإنسان في دينه وأن يبتعد عن المحرمات بيقين. وفي الحديث أنه استدل به على ترك الكذب واعتماد الصدق في الأقوال والأفعال، لأن الصدق تحصل به الطمأنينة والكذب يحصل به الشك والريبة. نعم. الحديث أحسن الله إليكم. الحديث 12 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وابن ماجه. وحسنه الألباني. وهذا الحديث
روي بأسانيد متعددة من طريق الزهري، وأكثر الرواه يروون هذا الحديث عن الزهري عن علي بن الحسين عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. والأصل في المرسل أنه ضعيف، الأصل في المرسل أنه ضعيف، لكن جاءت له طرق وجاءت له شواهد فارتفع وارتقى إلى درجة الحسن. لذلك قال أهل العلم بأن هذا هو المحفوظ. وأما روايته عن أبي هريرة رضي الله عنه ففيها نظر، لأنه من رواية قرة ابن عبد الرحمن، وقرة ضعيف. في الحديث من الفوائد أن الإسلام على مراتب، وأنه قد يحسن إسلام المرء وقد لا يحسن مع دخول الجميع في مسمى الإسلام. وفي الحديث استحباب ترك الإنسان ما لا يعنيه. والمراد بما لا يعنيه، المراد بما لا يعنيه أن يترك الإنسان ما لا يعنيه، ما لا يعنيه بحكم الشرع والإسلام، لا بحكم الهوى وطلب النفس والنظر المجرد. يعني بعض الناس بالكيف، هذا يعنيني وهذا ما يعني. لا، الإسلام يقول لك هذا يعنيك يعنيك، أي نعم، ما يعنيك ما يعنيك. إذن المراد هنا ما لا يعنيه بحكم الشرع والإسلام، لا بحكم الهوى وطلب النفس والنظر المجرد. ومما لا يعني الإنسان مثلا إيذاء الآخرين، كما في الحديث المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. ومما لا يعني الإنسان المحرمات والمكروهات والمشتبهات وفضول المباحات. ويراد بالحديث أيضا حفظ اللسان من لغو الكلام، والأمر بحفظ اللسان من الباطل، لأن لغو الكلام والباطل لا يعني الإنسان، هذا شيء لا يعني الإنسان. وفي الحديث الصحيح من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن حسن إسلام الإنسان، ينبغي للإنسان ينبغي له أن يحرص على حسن إسلامه، ينبغي أن يحرص على حسن إسلامه. كل مسلم ينبغي أن يحرص على حسن إسلامه بفعل الواجبات وترك المنهيات والبعد عن المشتبهات والبعد عن ما لا يعني. جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وهو حديث صحيح: إذا أحسن أحدكم إسلامه فكل حسنة يعملها تكتب ب10 أمثالها إلى 700 ضعف، وكل سيئة تكتب بمثلها حتى يلقى الله عز وجل. ومن الوسائل أيها الإخوة التي مرت بنا في أن يحسن الإنسان إسلامه ما جاء في الحديث الذي سبق وأن ذكرناه في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بأحب مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فهذا من إحسان الإسلام، حتى يترقى الإنسان في المراتب العليا عند الله عز وجل، حتى يصبح عبدا ربانيا أحسن إسلاما بأداء الواجبات وإتيانه بالمستحبات، فارتقى وحسن إسلام. نعم. وقد جاءت نصوص تدل على أن من حسن إسلامه وتاب إلى الله فإن الله يبدل سيئاته حسنات، كما قال الله عز وجل: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. المفسرون يقولون أن تبديل السيئة بحسنة يكون في الدنيا، بحيث يبدل الله من أسلم وتاب إليه من حال الكفر والمعاصي إلى حال الإيمان والعمل الصالح. وقال آخرون، وهو الحق إن شاء الله، بأن تبديل السيئة بحسنات يراد به في الآخرة، بحيث يجعل مكان كل سيئة حسنة. نسأل الله من فضله، والله ذو الفضل العظيم تبارك وتعالى. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث 13 عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. قوله عليه الصلاة والسلام لا يؤمن أحدكم، قالوا المراد لا يكمل إيمانه، ولا فهو مؤمن لكن لا يبلغ درجة كمال الإيمان. وفي هذا الحديث من الفوائد فضيلة أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه. لما فضيلته؟ لأنه تشرف بخدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهنيئا والله له. وقد كان من خدمته رضي الله عنه وأرضاه لرسول الله صلى الله عليه وسلم وحسن تعامله عليه الصلاة والسلام ولطفه معه صلى الله عليه وسلم خدمه وهو ابن 10 سنين. يقول: ما قال صلى الله عليه وسلم لشيء فعلته لما فعلت، ولا لشيء لم أفعله لما لم تفعل. وإن لامه أهله في شيء قال: دعوه لو قدر لكان، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حسن التعامل منه صلى الله عليه وسلم، وهو شرف عظيم لأنس رضي الله عنه وأرضاه. وهذا يذكرنا والله بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتمني رؤيته عليه الصلاة والسلام. شرف للصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، شرف عظيم أنهم رأوه صلى الله عليه وسلم، وأنهم عايشوه وعاشروه وجالسوه صلى الله عليه وسلم وصافحوه صلى الله عليه وسلم، رأوه وهو يخطب على المنبر صلى الله عليه وسلم، سمعوا حديثه صلى الله عليه وسلم مباشرة من فمه عليه الصلاة والسلام، جالسوه عليه الصلاة والسلام، سعدوا بلقائه عليه الصلاة والسلام. لقاء النبي عليه الصلاة والسلام شرف عظيم ناله أصحاب رسول الله عليه الصلاة والسلام، ولهذا هذا الشرف لم يحظى به إلا أصحابه صلى الله عليه وسلم. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. يعني لستم عندهم شيء، فلا تسبوهم، لا تلوموهم، لا تتكلموا فيهم. نعم، أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم شرف عظيم، هنيئا لهم صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحديث في هذا يطول، لكن لا أريد أن يأخذ هذا الحديث شرح الأحاديث. وفي الحديث أيضا مشروعية خدمة القائمين بنشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فأنس خدم النبي صلى الله عليه وسلم، وليس خدمة لذاته، إنما خدمة لما يحمله لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. وفيه أن الإيمان يزيد وينقص كما قال بذلك أهل السنة والجماعة. وفيه مشروعية أن يحب الإنسان إخوانه، وأن ذلك من القربات والحسنات. وفيه مشروعية محبة الإنسان لوصول الخير إلى إخوانه المؤمنين، وأن ذلك من خصال الإيمان. لا يتحقق الإيمان ولا يكمل الإيمان إلا أن تحب لإخوانك ما تحب لنفسك، وذلك لا ينقص من قدر الله شيء. ويفهم من حديث الباب مشروعية إعانة المؤمن لإخوانه المؤمنين، وقد قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ويؤخذ من حديث الباب مشروعية أن يكون في قلب المؤمن رحمة بإخوانه المؤمنين. قد جاء في الحديث: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. قلوب المؤمنين رقيقة رحيمة شفيقة. نعم، قلوبهم كأفئدة الطير، ترحم، تشفق، تعطف. نعم، هذا شأن المؤمن. أما صاحب القلب الغليظ القاسي فليس هذا من شأن المؤمن. وفي الحديث أن المؤمن يحزن لما يصيب إخوانه المؤمنين من المصائب. وفيه مشروعية سلامة الصدر، بحيث لا يكون في القلب غش ولا غل ولا حسد تجاه إخوانه المؤمنين. وفي الحديث
مشروعية ترك التكبر والعلو على الآخرين، لأن المرء إذا أحب لإخوانه ما يحب لنفسه فإنه حينئذ سينتفي عنه التكبر والبغي. وفي الحديث أيضا مشروعية العدل بين المسلمين، لأنه إذا أحب لأخيه ما يحب لنفسه فإنه حينئذ يكون عادلا في أفعاله وأقواله. وفيه أيضا في الحديث ترك التعصب لجماعة أو حزب أو طائفة، لأن المؤمن يحب لإخوانه جميعا ما يحب لنفسه، ولا تفرقة عنده في ذلك بين القريب والبعيد. وفي الحديث أيضا قضية عظيمة، وهي الأخوة الإيمانية، فهي أعظم أنواع الأخوة، وهي أعلى من أخوة النسب أو القبيلة أو غيرها. نعم. أحسن الله إليكم. الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. وفي هذا الحديث أيها الإخوة تحريم سفك الدم، وأن الدماء الأصل فيها العصمة والتحريم إلا بحقها. لا يحل دم امرئ مسلم، مما يدل على وجوب التحرز في هذه المسألة العظيمة. جاءت نصوص كثيرة في التحريم وفي التحذير من الاعتداء على الآخرين، ومن ذلك قول الله عز وجل: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. هذه آية وعيد. وجاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. أيضا لا يفهم من هذا الحديث أيها الإخوة أن تحريم الدم يقتصر على تحريم دم المسلم، لأن فيه دماء أخرى غير دماء المسلمين حرام: دماء المعاهدين، دماء المستأمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فمن دخل في الدولة الإسلامية بأمان كالكفالة أو أمانة أو أي شيء يسمى، أي تسمية سميت، من دخل بأمان من الإمام أو نائبه فإنه يحرم الاعتداء عليه أو سفك دمه. ويدل على ذلك ما ورد في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. لما؟ لأنه في عهد الله وفي عهد رسوله صلى الله عليه وسلم وفي عهد المسلمين. وكما جاءت الشريعة بتحريم سفك الدم جاءت أيضا بتحريم المقاتلة. وجاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. والله جل وعلا قال: ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقال صلى الله عليه وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام. وفي الحديث تحريم الزنا وبيان أنه من الجرائم التي يستحق صاحبها العقوبة. وفيه تحريم قتل النفس وبيان أنه من الجرائم التي يستحق فاعلها العقوبة. وفيه تحريم ترك الدين والردة عن دين الإسلام. وفيه تحريم مفارقة الجماعة. وفي الحديث أن الزاني يوقع عليه حد يشتمل على القتل، وقد أجمع المسلمون على أن الزاني يستحق العقوبة الحدية، يعني الحد الشرعي. والزاني تعريفه من وطئ فرجا محرما عالما بالتحريم وإن لم يعلم بالعقوبة. والزنا عياذا بالله جريمة شنيعة تواترت النصوص ببيان تحريمها. قال الله جل وعلا: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وقال عز وجل: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وقال سبحانه: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم
فاستشهدوا عليهن 4 منكم، والآية قبل النسخ. والزناة على نوعين: البكر الذي يستحق الجلد والتغريب كما جاءت النصوص في ذلك: خذوا عني مناسككم، البكر بالبكر جلد 100 وتغريب عام. والآية الكريمة: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. خذوا عني البكر بالبكر جلد 100 وتغريب عام. وثبت هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن أصحابه أنهم غربوا. والنوع الثاني من الزناه عياذا بالله من ذلك الثيب، وهو من تزوج بعقد صحيح ووطئ في ذلك الزواج، وحكمه الرجم بالحجارة. وجاء في حديث آخر ويرى بعض العلماء العمل به بأنه يجلد 100 ويرجم بعد ذلك. جاء اليهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم بيهوديين قد زنيا، فقال يريدون أن يعني تكون العقوبة خفيفة عليهما كما يرون، يتوقعون فيه عقوبة، وإذا بالعقوبة عندهم وعند المسلمين واحد. فأتي بهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: نحكم عليهما بما في كتابكم الرجم. فقال اليهود للنبي صلى الله عليه وسلم بأن ما لدينا هو إنما هو تحميم الوجه، يعني يسودون وجهه بأسود ويحطونها على الأحمار ويقلبونها أكرمكم الله، وقلبهما على الدابة. فأتي بالتوراة فقرئت، فلما وصل إلى الموطن الذي فيه آية الرجم وضع يده على آية الرجم، فأمره عبد الله بن سلام الذي ذكرنا قصته في أول، فأمره عبد الله بن سلام أن يرفع يده عن آية الرجم، فوجدوا النص الدال على الرجم من التوراة مما قد أخفاه اليهود، وهذه صفتهم. الأمر الثاني مما يستحل به الدم النفس بالنفس، والمراد بذلك أن المكلف إذا قتل نفسا بغير حق عمدا فإن أولياء الدم لهم الحق في قتله. ويدل على هذا قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. وقوله عز وجل: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. وقول عز وجل: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وأولياء الدم يجوز لهم أن يعفوا، سواء كان العفو بلا مقابل أو مع الدية، ويجوز لهم أن يصطلحوا مع القاتل. ويدل على ذلك قوله عز وجل: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. أما القتل الخطأ فلا يجب فيه القصاص، وإنما فيه الدية، كما قال الله عز وجل: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله. وإيقاع القصاص إنما يكون من ولي الأمر، يعني الحاكم، وليس من الأفراد. الذنب الثالث الذي ذكر في الحديث ما يحل به دم المرء المسلم ترك الدين، والمراد بذلك الردة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. وفيه تحريم مفارقة الجماعة، ومفارقة الجماعة يشمل محاربة أهل الإسلام وسفك دمائهم، فمن فعل ذلك فإنه يجوز مقاتلته. وللمحاربة أحكام مذكورة في تفسير آية المائدة في قوله عز وجل: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ويدخل في هذا اللفظ الخروج عن ولاية الإمام والامتناع عن طاعته بالقوة، ومن كان كذلك فإنه يجوز مقاتلته. ولذلك شرعت مقاتلة البغاة الذين يخرجون عن طاعة الإمام، وشرع أيضا مقاتلة الخوارج الذين يخرجون عن طاعته. وأيضا ممن ورد
قتلهم الساحر، فقد ورد في الحديث الموقوف على جندب فهو أثر: حد الساحر ضربة بالسيف. وأيضا وردت أحاديث أخرى منها الحديث الصحيح: من إذا بويع لخليفتين فاقتلوا الآخر منهما، عند مسلم. وفي لفظ: من أتاكم وأمركم جميع على رجل واحد أراد أن يشق عصاكم ويفرق جماعتكم فاقتلوه. نختم في هذا الحديث. فالمقصود أن هذا الحديث يؤصل قاعدة تحريم سفك الدماء، وقد جاءت النصوص ببيان أن الاعتداء بالقتل يستوجب به الإنسان الإثم العظيم، ويكفي بهذا قوله سبحانه: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. نسأل الله العافية والسلامة لنا ولكم ولجميع المسلمين، وأسأل الله بفضله أن يملأكم جميعا إيمانا وعافية، وأن يطيل أعماركم على الطاعة والعافية، وأن يصلح ذرياتكم، المتزوج واللي ما هو متزوج. اللي ما هو متزوج يتزوج إن شاء الله ويجي له ذرية، أسأل الله أن يصلحهم، وأسأل الله أن يجعلهم صالحين مصلحين هداة مهديين، وأسأل الله أن يثبتنا وإياكم على الإيمان، وأن يجنبنا الفتن. أسأل الله لكم التوفيق في الدنيا والآخرة، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.